ازيك يا بروفيسور جوش؟ ازيك يا دكتورة منى؟ حلقة النهاردة زي ما وعدنا الناس هتكلم عن الشروخ والتصليحات. الشروخ في العلاقات. ده حقيقي، واحنا هنتكلم عن 3 أنواع من الشروخ. تحب تبدأ بأول واحد؟ أبدأ بأول واحد. أول واحد هو الشروخ كل يوم. كلنا نتمنى إن ما يحصلش شروخ في علاقاتنا، لكن للأسف بتحصل، وده طبيعي لأن إحنا بني آدمين لينا احتياجات مختلفة ولينا طلبات، وكتير قوي بحب إن أنا يبقى ليا مساحتي في الوقت ومساحتي في التفكير، بس في نفس الوقت أنا عندي زوجة وعندي أولاد وعندي شغل وعندي حاجات كتير قوي. وساعات الاحتياجات دي بتكون عن طريق التواصل كمان. بتكون عن طريق التواصل، وساعات التواصل ما بيمشيش كويس، وساعات أنا ليا احتياجات غير احتياجات أولادي، فالاحتياجات مش بتتلاقى والتواصل بينقطع، فبيحصل شروخ في كل يوم. حكيتنا النهاردة عن عادل اتفق مع بابا بعد ما قضى يوم حلو، قال له بابا بكرة عايزين نلعب فيديو جيم مع بعض. بابا على طول من غير ما يفكر قوي قال له طبعا، اول ما ارجع من الشغل بكرة، اول ما ارجع على طول هنلعب فيديو جيم مع بعض وانا هكسبك. عادل قال له لا، ده انا اللي هكسب، وحصل تحدي بينهم. ناموا صحيوا، عادل راح المدرسة، بابا راح الشغل. يوم طويل، بابا راجع تعبان، دخل البيت. عادل قال له يلا بابا نلعب بالفيديو جيم زي ما انت وعدتني، وكله حماسة وعايز يتحدى بابا. فوجئ ان بابا بيقول له ايه؟ قال له لا اسمع، انا تعبان، عايز حبة وقت، سيبني في حالي دلوقتي. قمة الإحباط. قمة الإحباط من ناحية عادل. من ناحية بابا احتياجه، هو تعبان وعايز يرتاح وشايف ان من حقه يرتاح. عادل شايف ان من حقه يلعب الجيم اللي باباه وعده بيه. بابا دخل نام ساعة، فاق صحي، لقى عادل قاعد مكلضم شوية. بابا قال له تعال بقولك ايه، انا كنت تعبان وارتحت شوية، ودلوقتي يلا نلعب الفيديو جيم مع بعض. وبدأوا يلعبوا الفيديو جيم والشرخ اتصلح. دي شروخ بتحصل كل يوم ما بيننا وبين أولادنا، بين الزوج وزوجته، لكن تصليحاتها سهلة وبسيطة. فدي بس مهمة ان انا ما اسيبش شرخ. كلنا عارفين الشرخ لو كبر بيبقى كسر، والكسر لو كبر بيضعف البنيان وبيضعف العلاقات. بس العلاقات الشروخ البسيطة بتاعت كل يوم تصليحها برضو بسيط. المهم ان انا بدل ما احط مجهودي وتركيزي في احساسي بالذنب ان الشرخ ده حصل، ان انا احطه في التصليح. عشان كده عنوان حلقتنا النهاردة شروخ وتصليحات. ودايما احنا كبشر احتياجاتنا مختلفة ومش دايما بتتقابل، وخصوصا مثلا لما يكون الام عندها 3-4 اطفال في البيت، وعندها طبيخ وعندها شغل وعندها زوج وعندها حما وعندها اصدقاء، وعايزة بريك 5 دقايق بس. يعني والحقيقة ان انا بحس ان الامهات محتاجين يبقوا خلاقين جدا ومبدعين علشان يقدروا يقابلوا الموضوع دوت. مهم ان انا هي تاخد بريك. حقيقي. بس اللي عجبني في الحكاية دي برغم الاحباطات اللي حصلت، ان بابا قدر يعبر لعادل ان ليه احتياج مختلف، وكمان عادل قدر يقول لبابا بس انا كنت مستني منك حاجة مختلفة. فعجبني قدرة على التعبير بينهم هما الاتنين، وفي النهاية الشرخ اتصلح. قدرة الأطفال على احتمال أن يبقى فيه شروخ أو أن يبقى فيه عدم توافق في احتياجي أنا للتواصل واحتياج الشخص اللي قدامي أنه يبعد شوية بتزيد مع العمر طبعا. فالأطفال الصغيرين ما بيبقوش متفهمين قوي للنقطة ديت، فلما بيبقى الأمهات عندهم أطفال صغيرين بيحتاجوا أن هم ياخدوا البريك دوت يكون أقصر شوية، ويكون فكرة أنا ما سبتش ابني لوحده، أنا رجعت له تاني، أنا ومفيش حد، مفيش حد بيراقبه. يعني مثلا الأم اللي بتحب ترسم وتلون، هديلهم رسم وألوان وهيبقى ده البريك بتاعي، هم هيعملوا حاجتهم وأنا هعمل حاجتي. هبدأ أديهم نشاط أنا عارفة أنه هيشغلهم، وأنا اخد اجازة او ادي عقلي وقت يفضى فيه شوية واتأمل او اهدي نفسي في 5 دقايق. ده اللي بيسموه مي تايم، وقتي بالظبط. وده مهم طبعا. يعني مش المفروض الامهات يحسوا بالذنب ان هم محتاجين دوت، وفي نفس الوقت ما ينفعش ان احنا طول اليوم ورا بعض ورا بعض ورا بعض ورا بعض ورا بعض. كلنا بنحتاج ده اكيد، وده أكيد. جزء مهم. لما الاولاد بيكبروا شوية بالذات المراهقين، هم نفسهم بيقدروا ده، لان هم نفسهم عايزين الوقت ده.
واحنا كمان محتاجين طبعا. نراعي او نحترم المساحه دي في حياتهم. فلما بيكونوا اكبر شويه ساعتها ممكن اقول له معلش ماما محتاجه ربع ساعه، زي بالظبط ما بابا عمل مع عادل. قال له انا عارف ان انا وعدتك، بس انا محتاج اريح ساعه بس وبعد كده هنلعب مع بعض. لو عادل طفل مراهق هيفهم ده مع كل الحماسه، اكيد هيبقى فيه خيبه امل، بس هيبقى شكلها مختلف تماما عن لو خلاص بقى سيبوني في حالي وبابا طلع نام. فدي شروخ كل يوم. طب ده كان النوع الاول. ايه النوع الثاني؟ النوع التاني احنا كلمنا فيه اللي هو ليه علاقة برسم الحدود. شروخ ليها علاقة برسم الحدود. الأطفال زي ما قلنا أول ما بيبدأوا مداركهم توسع بيبقوا عايزين يعملوا حاجات كتير قوي. عايز يطلع فوق الترابيزة، عايز ما ينامش، عايز يلعب فيديو جيمز، وإحنا عايزينهم يعملوا حاجات تانية كتير قوي. أنا عايزاه يستحمى وياكل ويشرب ويروح المدرسة على الوقت، وطلباتنا منهم كتيرة وفي روتين لليوم. كوني أبدأ أحط حدود وأحط عليهم متطلبات المفروض هم يعملوها مختلفة عن اللي هم عايزينه، بيخلق شروخ ليها علاقة برسم الحدود. وده اللي حصل في حكاية رامي. لما باباه في الآخر خد منه الفيديو جيم وقفله بطريقة ما عجبتهوش، انتهت بثورة اللي قال له فيها انت مش بتحبني وانا بكرهك. واكيد بابا كان حاسس بالذنب، وفي نفس الوقت عمال يقول انا اديت له فرصه واثنين وثلاثه، ومع ذلك الموضوع ما خلص او ما انتهاش نهايه لطيفه. الموضوع اتقفل على ان رامي دخل ينام وهو بيعيط، وبابا حاسس بالذنب وحاسس ان هو اتعامل مع الموقف غلط. الشرخ هنا اكبر من الحاجات اللي بتحصل كل يوم، وعلشان كده محتاج شغل اكتر. طب بابا رامي يتعامل مع الموضوع ده ازاي؟ بابا رامي محتاج يدي رامي مساحة هو يهدى وبابا يهدى. وبابا لما هيهدى هيبدأ ياخد باله كمان من قد ايه هو مشاعره بدأت، احساسه بالذنب واحساسه بان هو من الاول ما حطش حدود، ما كانش واضح، ما تابعش مع رامي ايه اللي بيحصل، خلاه هو كمان مشترك في الموضوع. بالظبط. فلازم يبقى فيه شغل يتحط في التصليح في علاقته مع رامي. ومهم لما انا اقرب من شخص عشان اصلح اسمع اسمع ولا ألومه، اديله مساحه. فالطف حاجه ممكن بابا يعملها في الوقت دوت هو فكره انا مش مبسوط ان احنا متضايقين من بعض. بس من قبل ما نخش في ده، يعمل كده امتى؟ يعمل ده لما هو يهدى. اوكي. بس وبرضو على قد الشرخ على قد ما التصليح مهم. لو انا فهمتك صح ورجعنا لحكايه رامي، بابا عدى الليله اللي رامي قال له انت مش بتحبني وانا بكرهك، وراح داخل نايم وهو غضبان. ما جراش وراه وحاول يعمل مشاكل او ان هو يجيب قرار الموضوع ده، ساب الامور تهدى. لان احنا محتاجين نبقى اهدى علشان نقدر نتواصل. بالزبط. زي ما احنا قلنا اكتر من مره قبل كده، فكره لما انا بيبقى المشاعر فياضه قوي ما بستعملش كل مراكز عقلي. بالزبط. فما ببقاش قادره ان انا اتكلم بهدوء، ما ببقاش قادره ان انا اقدم بدايل او حلول، ما ببقاش قادره ان انا اسمع اللي قدامي. بالزبط. والهدف مش اني ادافع عن نفسي او حتى لوم اللي قدامي، لان لو انت ناوي تقعد مع حد عشان تصلح العلاقه ما تبداش باللوم. ما ينفعش تلومه، ما ينفعش تلومه. بالعكس اللوم بيخلي المشاعر ترجع تاني وتزيد اكتر، والغضب يزيد. بالظبط. اللي بابا عمله مع رامي بعد كده ان هو قال له انا مش مبسوط ان احنا زعلانين مع بعض، وده حقيقي اكيد هو مش مبسوط ان هم زعلانين مع بعض. وبابا بدأ يقول له انا عارف ان انا ما كنتش واضح معاك في التعليمات، وانا عارف ان انا اتعصبت عليك، وده كان المفروض كنت اتعامل مع الموقف بهدوء اكتر واكون واضح اكتر معاك. انا اسف ان ده ما حصلش. تفتكر ساعتها رامي هيقول له انت فعلا غلطان، ولا هيقول له هيبدا هو نفسه يبدا يفهم ويهدى ويحس ان بابا هيسمعه؟ تفتكر يا رامي ايه اللي حصل امبارح؟ انت حسيت بايه قبل ما تخش تنام؟ اسمع من رامي، خليه هو كمان يعبر عن مشاعره، واديله فرصة هو كمان يعتذر. بصي مانا، الكلام ده كله حلو، بس انا متأكد كل الناس اللي بيسمعونا دلوقتي في مخهم حاجة أساسية.
رامي قبل ما يخش ينام قال لي بابا انت مش بتحبني، انا بكرهك. بابا يلمس الموضوع ده ولا يفوته، وازاي يتعامل معاه؟ بابا ممكن يتعامل معاه بنفس الطريقة اللي احنا قلناها قبل كده، فكرة واضح ان انت كنت غضبان قوي بسبب اللي حصل. هنرجع تاني نوثق المشاعر واسمي المشاعر، او اقول له ان انا حاسه بالمشاعر بدل ما اقف عن السبب واقول له بس انا كمان زعلان منك قوي ان انت قلت انك بتكرهني، وابدا الوم. ما انا لو بدات الوم اللي قدامي انا معاكي ان اللوم غلط، ومعاكي ان حط اللوم عليه غلط، ومعناه وكل ده موافق عليه. بس السؤال اللي الناس هتسأله، هل بابا المفروض يقول له؟ حلو قوي لو رامي هو اللي اعتذر كمان لبابا، لكن لو رامي ما اعتذرش هل ممكن بابا يقول له ايه رأيك في الكلمة اللي انت قلتها؟ هقول لك اقتراح تحفة. اتفضل. بابا هيقول لرامي انا اتضايقت لما انا جرحتني قوي كلمه ان انت قلت انا كمان بكرهك. وبعدين حتى بابا ممكن يقولها بطريقه فاني، لما يقف كده ويقول له يعني انت وقفت لي في الحته دي وحطيت ايدي في وسطك كده، الحركه اللي انت دايما تعملها، قلت لي انا بكرهك، انا هقول لماما لما تيجي، ويبداوا يقلدوا بعض. فهيبقى في حس من الفكاهه والمرح، ما بقيناش قاعدين شادين مع بعض. اللي احنا هنا دلوقتي بنتكلم على حاجه مهمه قوي، مش بنتكلم بالذات عن ان انا اصلح سلوك رامي، مش هو ده هدفي دلوقتي. بالظبط. هدفي دلوقتي ان انا اعمل تصليح للشرخ اللي حصل، ارجع التواصل. موضوع ان انا اصلح سلوك رامي وايه اللي صح يتقال وما يتقالش، ممكن ده يتعمل في وقت تاني خالص، وفي مواقف تانية دلوقتي هدفي ان انا اصلح الشرخ وارجع التواصل بيننا. فده يخلي الشرخ يتجبر. في نقطة أنا دايما برجع لها في حكايات كتير، أهم حاجة ما بين الأب والابن أو الأهل والأولاد هي العلاقة. لما علاقتي بيهم هتبقى كويسة، ده هيمنعهم من إن هم يعملوا حاجات كتيرة قوي. بالزبط. وده هيخليهم يلجأوا لي برضو في حاجات كتيرة قوي. وده سبب عنوان حلقتنا النهاردة، شروخ وتصليحات، إزاي أصلح. بس ده ياخدنا للنوع الثالث. النوع الثالث اللي احنا ما بنحبهوش ونخاف منه، اللي هو التوكسيك رابتشر او الشروخ المسممة. في شروخ بتحصل زي ما شفنا وبنعالجها، وفي شروخ بنقدر نصلحها. في شروخ لو سبتها تسمم العلاقة لمدة طويلة. السم اللي بنتكلم عليه ده سم بطيء المفعول لكن ممتد المفعول. شوية بشوية علاقتي بأولادي بتتسمم، والسبب الأساسي إن أنا بشرخ العلاقة بينهم، بمزقها ومبرجعش أصلحها. ودي نوع من أنواع الشروخ اللي بعد كده بتسبب صدمات أو تروما. دي اللي بتعمل التروما أو الصدمات النفسية. حكايتنا النهاردة عن سمير. سمير كان لي أخت، طبعا من غير مفاجأة كان اسمها سميرة. وسمير وسميرة عندهم بابا غضبان وزعلان، مديره في الشغل زعله، بيجي البيت غضبان، قرايبه قالوا كلمة ما عجبتهوش، بابا جاب سمير وسميرة طبعا مع ماما وقعدهم قدامه وقعد يزعق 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 ويلوم الناس، وكمان لمهم هم وقال لهم قرايبكم دول ما تكلمهمش تاني وما احترمونيش، وبدأ يزعق. جاء سمير يقول له بس بابا يمكن مش قصدهم. قال له انت قليل ادب، انت بترد عليا، انت بتدافع عليهم. سمير قالت له بابا هو مش قصده. قال لا انت كمان بترافع عنه، وراح ماسك الترابيزه اللي قدامهم وراح قلبها قدامهم. الاولاد اتخضوا، مامتهم سكتت وسكتوا كلهم، وراح بابا واخد بعضه ولابس هدومه وخرج قابل صحابه، انبسط مع صحابه، نسي اللي حصل ورجع البيت كأن مفيش حاجة حصلت. لا حاول يعتذر، لا حاول يكلمهم، هم باصين عليه شوفوا مزاجه واخباره ايه، فوجئوا ان بابا كأنه ولا اي حاجة حصلت. الشرخ اللي جواهم بدأ يتسمم ويكبر، وعلاقتهم بيه بدأت تبعد وتبعد وتبعد، لانه بعد ما عمل الشرخ دوت ما فكرش حتى يعمل ايه يصلحه. الشروخ المسممة هي الشروخ اللي بتحصل وما بنرجعش
نعمل لها اي تصليحات. ودي خطيرة زي ما قلتي، بتعمل تروما بتقعد سنين طويلة، لان زي ما قلت السم ده سم بطيء المفعول لكن ممتد المفعول. عارف المشكلة مع حد زي بابا سمير وسميرة، أن تفتكر لو إحنا حاولنا نفتح معاه الموضوع بعد كده ونقول له في اليوم الفلاني أو امبارح أنت كنت متضايق قوي، تفتكر هيكون إيه رد فعل؟ كذا حاجة، ممكن يقولوا لا أنا مش فاكر، ممكن ما حصلش. واللي بيصعب علي أكتر ما أسمع الحكاية ديت بيقول ما حصلش حاجة، يعني ما كانش مشكلة، كلمتين وقلتهم. انتوا اللي عصبتوني، انتوا اللي أكتر، انتوا غلطانين، انتوا السبب. وهنرجع تاني لفكرة ما تلومش وانت بتصلح. بالظبط. اللي بيحصل ان هما بيقولوا انتوا اللي عصبتوني، انتوا اللي ضايقتوني، انتوا الغلطانين، لو عملتوا معايا كده تاني انا هقطع عنكم المصروف، لو عملتوا كده تاني انا مش هعرفكم تاني، لو عملتوا كده تاني تسيبوا البيت ما تعيشوش عندي. فكرة التهديد كمان، بالظبط، اللوم والتهديد، فكل ده سم بيمشي في العلاقة وبيزود الفجوات. وبعدين ما بيخليش الأولاد كمان يتعلموا إزاي نقدر نصلح العلاقات بعد ما تبوظ، إزاي في وقت الخلاف بيبقى فيه نقطة رجوع، إزاي أنا أرجع أراجع نفسي وأتكلم وأعتذر وأشوف وأزود وعي بإيه اللي بيحصل معايا. فإحنا اتكلمنا على 3 أنواع من الشروخ: شروخ كل يوم، شروخ الحدود اللي بنحطها والعواقب، والشروخ المسممة. هل الكلام ده ليه واقع في المخ بتاعنا؟ ليه نيورو ساينس؟ المرة اللي فاتت اتكلمنا على الباراسمبثاوي والسمبثاوي وفكرة الفرامل والبنزين، صح؟ وقلنا ان السيتنج ليميتس من الحاجات اللي احنا محتاجين نبدأها، او رسم الحدود من الحاجات اللي احنا محتاجين نبدأها من سن صغير علشان نعلم الأولاد ازاي يستعملوا الفرامل، لان بيبقى عندهم تطلعات كتير. هو بالزبط. عايز يطلع فوق الترابيزة، وعايز يجري، وعايز يرمي اللعب، بيجرب، عايز يجرب، وعايز يستكشف حاجات كتير، وعقله كمان بيديله إشارات كتير. فإزاي الإشارات الكتيرة اللي جاية من السمبثاوي المليانة مغامرة ومرح وانفعال أقدر أشغل معاها الفرامل بحيث إن هو يوقف. لما أنا برجع أوجه الأولاد زي في رسم الحدود وأقول له أنت عايز تتسلق الترابيزة إحنا بناكل عليها، اطلع العب على المرجيحة بره، أو انت بتحب ترمي الحاجات، ايدك قوية قوي، انا متخيلة انك لو رميت الحاجة في الجنينة هتوصل حتة بعيدة جدا. فعلمته ان هو ده ما ينفعش هنا، لكن هتطلع طاقتك في حتة تانية. فعلمته امتى يستعمل الفرامل، وبعدين يرجع توجيه طاقته بطريقة تانية. فدي فكرة، ودي واحدة من أهمية رسم الحدود، إن هي بتعلم الأولاد إزاي ينقلوا ما بين الاتنين، الفرامل والبنزين. اللي بيحصل في الوضع ده حاجة بنسميها healthy shame أو عار صحي. زي ما قلنا كل المشاعر فيها جانب صحي وممكن نستفيد منه وجانب سلبي، لكن اللي بيحصل في وقت ما بيكون فيه توكسيك أو الشروخ المسممة، إن هو أنا فضلت وقت كتير جدا دايس على البنزين لأني خايف ومضطرب وقلقان ومشاعر كتيرة قوي سلبية مع الفرامل لأني مش عارفة أعمل حاجة. فبدأ ده يخلق حتى فكرة نفس الإحساس إن أنا عايزة أنعزل وأبص لتحت، ودي نفس تعبيرات الخجل والعار. بالظبط. فبيبقى دي الحالة اللي أنا دايما عقلي بيخش فيها وقت الخلاف، وده يخليني أفكر الناس دي تبقى عرضة للاكتئاب وعرضة للإحساس بعدم القيمة. أنت متخيل سميرة دي بعد كده لما هتختلف مع جوزها هتتعامل مع الموقف إزاي؟ عقلها هيستدعي كل المشاعر اللي كان بالزبط. بيستدعيها في أي خلاف تاني. وده لما اتكلمنا على الذاكرة المبطنة وعلى التروما وعلى كل الأشياء دي. فالنهاردة في حلقتنا اتكلمنا على أنواع الشروخ وإزاي نصلحها. اتكلمنا على 3 أنواع: شروخ كل يوم، شروخ العواقب والحدود، والشروخ المسممة. أهم حاجة في حياتنا هي المحافظة على العلاقات بيننا وبين أولادنا وأهالينا وأصحابنا وجيراننا والمجتمع كله. أشكركم جدا ونشوفكم الأسبوع الجاي. خبراتنا في التعامل وقت الخلاف
بتساعد على الحفاظ على العلاقات ومساعدة أولادنا وبناتنا إنهم يوجهوا طاقتهم في الطريق الصحيح ويستعملوا الفرامل في الوقت المناسب. في 3 أنواع من الشروخ. أول نوع شروخ كل يوم، ودي بتحصل لما احتياجاتنا بتتعارض مع احتياجات أولادنا. تاني نوع شروخ رسم الحدود، ودي بتحصل لما أولادنا بيعارضوا محاولاتنا في التوجيه. ثالث نوع الشروخ المسممة، ودي بتحصل لما المشاعر وردود الأفعال بيكون فيها عنف وما بنصلحهاش على طول. نخلي بالنا واحنا بنصلح في حاجتين ما نعملهمش أبدا: اللوم والتهديد. استراتيجية النهاردة ليها 5 عوامل. لو الشرخ كبير لازم نصلح بسرعة. ادي مساحة وقت ان المشاعر تهدى عند جميع الأطراف. ادي مساحة صبر اني اسمع ابني وبنتي. احاول اوثق مشاعرهم واساعدهم ان هم يسموها. استعمل الدعابة عشان اخفف الجو شوية.